شو تاريخ ميلادي بالضبط؟ يعني بالضبط. يلا نور. الاثنين صح. 28/4/2008. ولكن نور كتبت اول، ورت اول. يا طفلة. انا ما راح اعلق. نور 1. اكتبي 1، انا 7، احط 0. السؤال الثاني، شو مقاس shoes ي؟ 39. كنت راح اكتب. ماشي. 1-1. 1-1. يلا السؤال الثالث، ترى سهل هذا، يعني كثير سهل والله. اكتب بسرعة. شو أكثر أكلة بحبها؟ ها؟ صح هيك؟ لا؟ طب خلص. غيري. بتذكر ما رح كثير انك بتحبيه. بحبه بس مو المفضل. قبل ما اسافر بترجى ماما تسويها. هاي؟ لا ما بعرف. صح. شو فاصوليا؟ ششبرك. ششبرك ما كانت حتخطر على بالي. اكيد ما كانت حتخطر على بالي. كنت اكتب لها معكرونه والله. يعني كنت كاتبه منسف، كان المفروض يعني قريب. يعني قريب منسف، بس لا مش المفضل يعني. السؤال الثالث، هلا انت حتحكي جواب انا متاكدة منه بس هو غلط. تمام؟ حتحكي اسئلة. شوفي كيف بتثبطني يعني. السؤال الرابع، لا الثالث، لا wait، الرابع، الرابع. زي هي ضايعة. اكثر لون بحبه. ها؟ صح. وانا كنت أزرق. اكتبه بس هي اسرع مني. لسه بفكر. نور صح. عشان غرفتك زرق. اي لون؟ ازرق. هي هيك. قلت لي انا بحب الازرق والاسود، انا بحب الاسود. 2-2. نور 2 وماما 2. السؤال الخامس، اكثر مادة بحبها بالمدرسة. ها؟ لا تغشي، خلص فازت رياضيات. بتذكر لما كنت ادرسها كانت تحكي انها بتحب الرياضيات. شاطرة بالرياضيات. نور كانت تدرسني وانا صغير رياضيات، صح. شفتوا انه انا مش عارفة. مش عارفة ليش مو عارفة انت. والله توقعت ما بعرف شيء. هي 3. 3-2. يعني على فكرة طلعت نور بتعرفك أكثر، شفتوا؟ أنا إيش قلت لك؟ أنتوا صاحبات. أنا أتوقع هذا حد معرفتي، هذا حد ماشي، هلا بنشوف. إذا هذا حد معرفتي، شو بتعرفي عني نور؟ أنا حدي أعرف كيف قاعدة تروح على المدرسة وتركب باص المدرسة بس. بالزهري. يلا. السؤال السادس، بس يعني فكروا فيه منيح. ماشي. إنه أنتوا حتجاوبوا حدا، بس أنتوا فكروا يعني هيك بسؤال منيح. حسيتني حنستعجل يعني. ما تستعجلوا بالجواب لو سمحتوا. بدنا بجاوب اسرع، فاحنا ما يعني انتوا فكروا، فاهمين؟ مين اكثر حدا من اخواني بحبه؟ شو كتبتي؟ يي لا لا. شو كتبتي؟ صح. صح؟ وليد. كنت كاتبه عشان بعدين شفته حطيت سنة. لا وليد. كيف يعني؟ وقف تصوير، وقف تصوير، كنسل الفيديو. قصوم المكيوت من ورا الكاميرا. كيف يعني وليد؟ كان بستنى اسمه يطلع بس ما طلع. وماما بتحب وليد اكثر، الكبير. انا كتبت عصوم، بعدين تذكرت اخر فترة علقت عصوم وجاني متوترة، مسحت عصوم وحطيت سنة. طلع ولا شوفوا انا بحب عصوم وليد، بس هيك وليد لانه احنا لا تكذبي، لا تكذبي، بنشتاق له. يلا اللي بعده. وليش تحب يعني بحب سند بس مش المفضل يعني. في اي شهر واي سنة تحجبت؟ اي شهر؟ عادي. طب بس السنة. واي سنة تحجبت؟ انا بعرف بس اي سنة شو بعرفني؟ بس ما بعرف الشهر. الشهر، الشهر. انت عارفة ايش؟ شهر غلط، مو 4. 2022 صح، انت ما كتبت السنة. هو كان بابا بالمستشفى وقتها. ايوه صح، شهر 2. شهر 2 20 اول السنة، وخالته كتبت اجابة غلط شهر 4. خلص شوف. لا لا خلص وزع. 20 اسمع، تحجبت بيوم 20/2/2022. انا شو عرفني، انا عارفة امبارح شو طبخت، انا ما طبختش. ما طبخت. السؤال الثامن، أكثر بلد بحب أسافر عليها من بين البلدان اللي بنسافر عليها، اللي هم تركيا، أردن، الكويت اللي احنا عايشين فيها. يعني أكثر بلد بحب أسافر عليها. يعني طب شو كاتبين انتوا؟ أردن، كويت، كويت. بحب أضل بالكويت. شوفها دائما بتتحلطم بالأردن دائما بتتحلطم وبتركيا بتزهق لأنه ما عندهاش حدا. ماشي، 4-4. السؤال التاسع. يلا. حروحك على الكويت. تشوفي يا جنى. لا بس بكمل اجازتي بالاردن انا. فكري قاعدة في الموضوع لا. قبل لا تفوتي على السؤال التاسع. نتفاهم بيننا وبين بعض، مش عارفة نتفاهم. سفراكي اجازه واستمتاع ماشي. وصيف وحركات. هي الفكرة جوب الاصحاب، وهي ما عندها صحبات. صحباتي كلهم بالكويت. صحباتها على فكرة هلا بشهر 7 رح ينزلوا كلهم على الاردن. طيب خلص، اول سنة ينزلوا على الاردن كلهم. طيب خلص انبسطي. الشاشة. السؤال التاسع. هلا السؤال التاسع، انا كل شهر بقرر اشي، بس اخر فترة معلقه على اشي واحد يعني. مفصومه يعني. طب اشي عن شو اللي بتقرر؟ ايش اللي كل شهر بقرر اشي؟ التخصص اللي بدي ادرسه بالجامعة. هلا انا كل فترة بحكي اشي، بس اخر فترة معلقه على اشي واحد. انا والله بعرف اشي قديم، اشي جديد اشي ما قديم بعرف. هذا لسه شو كتبتي؟ علاج طبيعي صح. انا هاي المعلومات ال update هاي ما بعرف. ال update هاي ما بتعرفيها. بلا علاج طبيعي. علاج طبيعي. 5-4. انا من زمان يعني، من زمان كنت دائما بدي طب طب طب، بس يعني هيك دخلت عاشر بس انا تفاجأت. ما بدي طب، فما في طب. فهو ما بدها طب، فخلص علاج طبيعي. السؤال العاشر. okay. اكثر حدا قريب علي من صحباتك إيش؟ أهلك؟ يعني؟ من أين بشكل عام؟ انت ما اتوقع حتعرفي والله. شو كتبتي؟ رهف. رهف. صح. صاحبتها رهف. ما بعرف. طول نهارها مع رهف، ما عم هاي تحكي شوفي، ماما. لانه خالتي معها بالبيت بتسمعها. انا بعرف اسماء صحبات في 700 وحده، فعشان هيك ما عرفت اختار اسم، اخترت اي اسم احط. بتكون بالسوق بدها تشتري شيء، بتفتح video call مع رهف. هذا لا بصور، مو call، بصور. شايفه هذا كله رهف. اللي ما عندها اخوات. ما عندي هاي خوات. لازم يكون في عندها حدا من صحباتها مقرب. انت كنتي جنان ورنيم. شايفه؟ يلا. طيب والله سهل وكثير، يعني لو سألت سند حيعرف. شو سيارة أحلامي؟ ايه ايه. ايش اسمها؟ ايش كتبت؟ كورفت. لامبورجيني؟ لا صح. كورفت. هي انا كنت اكتب كورفت بس ناسي اسمها. لامبورجيني. أنا من متى بعرف اسمه والله الصراحة أنا غشيت من عصومي. انت أنا شو؟ غشاش. لا أنا متذكرة إنها السيارة الصفراء اللي مرة أجروا لها إياها أبصر شو. ما انا متذكرها بس ناسي انها كورفت، كل بالي لامبورجيني. يلا. نور 5. 5 بالغش هاي طبعا. مسامحة. 5. يلا معلش. يلا سؤال ما بعرف كم هو، بس بدون سؤال. غش. يلا. هو ما بيعرف السؤال، ما بعرف شو جواب السؤال. شو أكثر إشي بحب أسويه بيومي؟ نامي. صح صح والله النوم، بس يعني إذا صح هي حسب لخالته. لحظة أو طب لو التنين صح شو أي واحد أحسن؟ تحضر على الكمبيوتر أنتي طول مو النهار عارفة. قاعدة على الكمبيوتر. صح على ال PC. انت وين متعلمة عربي؟ هذا عربي السرعة بتعرفه؟ شو الجواب؟ تحضري على الكمبيوتر. انت مو عارفة تقرأيه. تحضري. تحضري. خط الدكاترة. لا تحضري. يا ريت خط دكاترة. خطط لك اياها. لا استني ها. طب تحضوي. هاي صارت واو تحضوي. الواو طلع. طب النقطة بعدين خلص انت بتحطي تحصري. ها. الله. ما تضلش بطل بس على مكان للكمبيوتر، حطيت على هالقد. تحضري على خلاص بعدين خلاص. ما تضلش على دبروا حالكم الكلمة اللي بعدها. انتوا عرفوها. طب.